আস্তে চালু করবো এখানে আমরা দাঁড়ান হ্যাঁ Kelihatan, sana boleh. ما تدري من شاي بس بيوصل كبر بيبي आगे जाएगी जब दिखेगा ना شو ارمي رياض صدقات اكرام في سبيل الله درس هذا ها الحمد لله رب العالمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. نعم امرأة من عمارة لما وقفت بسيفها تدافع عن رسول الله وجاءت من قبلها وقال ابتعدي عن طريقي قالت له لا والله أبدا لن أدع رسول الله ووقفت بسيفها تدافع عن رسول الله وضربها بالسيف على كتفها وقال كتفها إلى أسفل ولذفت الدماء منها حتى وقعت على الأرض مغشية عليها ليلحق والدته قالت له دعني وشأني دعني وشأني الحق أنت فقط يا ابن العمارة بل أنت أفضل تكتيب نعم